هاي بنات، حلقة جديدة من مكياج وبنات. أبي أذكركم إذا للحين ما اشتركتوا بالقناة اشتركوا قناة ميبلين نيويورك ميدل إيست، وبعد اشتركوا بقناتي. حلقتنا حق اليوم هي عن مكياج الباك تو سكول أو العودة إلى المدارس، ومو معناته أن طلبة الثانوي مسموح لهم يحطون مكياج. هذا حق مكياج الجامعات أو حتى بعد إذا مدرسات يداومون بالمدارس وغيرها، مو يعني مكياج الصبح. فراح اقول لكم شنو انا وضيفتي نحب نسوي، وما ادري اذا قلت لكم من ضيفتي. وضيفتي حق اليوم هي بيان. هاي بيان. هاي، كيف حالك؟ تمام الحمد لله، انتي شلونك؟ والله تمام الحمد لله. تدرين عن شنو حلقتنا اليوم؟ باك تو سكول. صح. وعلى طاري هالموضوع، من اول ما شفتك وانا بسألك هالسؤال، شنو كان مكياجك بالجامعة؟ يعني انا مكياجي بالجامعه كان مكياج جدا خفيف، لانه تعرفي الروتين كل يوم اصلا، يعني حتى باول سنه، حتى لما كنتي مستجده. ايوه اول سنه كمان، بالذات اول سنه انه ماني متاقلمه مره وماني عارفه ايش احط مكياج ثقيل، فكان اللي هو اللي سريع على طول. فكنت احط المكياج الخفيف، اهم شيء كان الكونسيلر. حلو. المسكره الخفيفه. انا قاعده اسمع شي قاعد ابتسم، تدرين ليش؟ ليش؟ مكياجي بالجامعة بنات أول سنة كان فول ميك اب. كنت عرفتي طالبة مستجدة رايحة الجامعة قالوا لها تقدرين تحطين مكياج. كنت أحط كل المكياج، لا صدق كنت أحط رموش لدرجة إنه ما أقدر أطالع فوق، تخيلي؟ لا. إي، فهذه نصيحة حق البنات المستجدات، أرجوكم لا تغلطون غلطتي وبلشوا الميك اب شوي شوي. واو. بس يعني أنا صراحة فخورة فيك إنه أول سنة كنت تحطين ميك اب خفيف. لا لأنه أنا أحس إنه على وجهي مرة أحلى علي أصلاً الميك اب الخفيف يعني. صدق. فكل ما أحط أصلاً ميك اب ثقيل كل أحد يقول لي لا ارجعي زي ما كنتي، أحلى الخفيف عليكي. وما حطيتي ولا مرة مكياج ثقيل بالجامعة؟ لا في الجامعة لا. برات الجامعة أيوة أحط الميك اب. وحتى بعد الحين مع الشغل كل يوم الصبح؟ الا دحين صرت ابدا شويه شويه، لو كان عندي شوتينج، لو كان عندي شيء يعني حلو. كبير مثلا عندي سهره طلعه شيء، ايوه احط ميك اب ثقيل. بس عاده حتى كل شغلي ميتينجز كل شيء مره خفيف انا. اجل يعني صراحه حلقتنا اليوم احس راح تطلع نار وشرار. اي والله حق البنات. اي حق البنات اللي يحبون الميك اب الخفيف، عندكم بيان راح تعطينا تريكس عن شلون تقدرين تغيرين شكلك حق الصبح. فمكياجنا اليوم كله راح يكون حق الصبح وحق الدوامات. وقبل لا ننتقل للمنظرة، سؤال حلقة اليوم، تدرين إن في سؤال إذا البنات جاوبوا عليه يقدرون يربحون من وراه ميك اب؟ والله؟ يس. ايش هو السؤال؟ كثر كشخة؟ يلا خلينا نعرف ايش السؤال. السؤال هو شنو هي البرودكتس اللي راح تستخدمها بيان؟ فبنات أبيكم تركزون مع بيان. اكتبوا الجواب تحت، وميبلين تخيلوا راح يختارون 5 فائزات ويعطونهم ميك اب من ميبلين. والحين انتقلنا على المنظرة اللي هي المراية. زين جاهزة؟ يلا جاهزة. ابغى اعمل النو ميك اب لوك. حلو. زين بس ابي اسألك سؤال، شنو على قولتهم الكي برودكت حق مكياجك اللي هو كل يوم الصبح؟ كونسيلر. احس الكونسيلر مرة مهم، يخليني على طول كذا فريش كاني دوبي صحيت يعني. فعلا صدق بنات الكونسيلر من اهم المنتجات حق الصبح، لأنه يخفي لكم الهالات السوداء. بالضبط، بالتالي ينور الوجه ويخليكم شي صاحين بدقائق ويفتح العين أكثر. فأنا راح أعطيك الكونسيلر زين اللي هو الإيج ريوايند من ميبلين، أموت عليه وتوه نازل. فصدق البنات اللي ما جربوه لازم يجربونه، لأنه بسرعة ينشف وما تحتاجين حتى وراه باودر، والأبليكيشن ماله سهل. صحيح. ححطه تحت عيني، حلفه الى ما يطلع. احلى لحظه. ياخذ وقت شويه صح؟ شويه بس عجيبه اللحظه صراحه. تقعد تستني لما تطلع. هي بدات تطلع بالضبط. اوكي. حاحط تحت عيني بهذه الطريقه. الدرجه تصدقين حيل ضابطه وياك. اي بالضبط نفس الدرجه. حتى اللي حبيته انه في عندهم درجات واجد ممكن تناسب يعني اي درجه او اي لون من البشره كان عندك. صحيح. وعاده احنا في الخليج اكثر درجه يعني بشراتنا دائما حمضيه، فاحس هذه مره تنفع للبشره الحمضيه فعلا. ولاحظوا على ان بيان عندها دارك سيركلز، بس ما هي ذكرت ما احتاجت الكوركتور والخطوات هذه، لانه فعلا تغطيته فظيعه صراحه. تغطيتها ايوه، تغطيتها فظيعه بعدين سريعه على طول خلاص.
احس دحين صار كذا احسن، حسيت نفسي بس كذا فريش، كاني دوب صحيت من النوم، فظيع. راحت شويه، خففت شويه الهالات السوداء اللي عندي. وبالنسبه للصباح سريع. والحين بعد ما حطيت الكونسيلر شنو راح تحطين؟ ابغى احط الكولوسال كاجال او الكلاسيك كاجال، هذا الايلاينر ابغى استخدمه داخل العين من فوق. حلو، عشان يفخن الرمش عدل. ايه، وابغى بس من فوق، من تحت كنت زمان اسويها اللي هو الايلاينر اللي من تحت العين، بس دحين صار احلى انك بس كانك بتعبي فراغات فقط. حلو. انه كانه العين مكحله ناتشرلي. نايس. ايه، فبدي الطريقه كمان حعبي شويه فوق العين، يعني بدي الطريقه اللي بس هو فيري ناتشرال. حلو، نايس. السواد اصلا حتى حلو، وقاعد اشوفه قاعد يمشي معاك عدل، يعني مو بشكل مبالغ. كذا نايس. وفي بعض الاقلام على قولتهم تكلكع على ما ترسمي فيها الايلاينر، بس قاعد اشوف انه سموث وياك. ايوه، اللي حلو انه سموث، وبعدين بس اهي بدي الطريقه سحب لك العين. نايس. فهذه السحبه حلوه، انه كذا تبغي تحطي حاجه بس يعني سريع لما تروح الجامعه او عندك مثلا ميتنج مهم، فبس تبغي تسحب العين بدي الطريقه خلاص الحمد لله حسيتي انه خلاص. والحين بيان شنو راح تستخدمين؟ حستخدم الماستر بلاش لانه حلو، هو صح انه بلاش بس انا ابغى استخدمه كاي شادو. حلو، صدق انا اشوف ان اللي يستخدمون البلاش على عيونهم يرد الحيويه حق الوجه الصبح. صحيح، فانا حستخدم هذا اللون. عجيب. ايوه، وبهذه الطريقه. بس حطيتيه على الكسره صح؟ ايوه، على كسره العين. حلو، نايس. وبهذه الطريقه، والعين الثانيه نفس الشيء وبس. عجيب، حده ناعم. ودحين نفس البلاش ونفس اللون اللي حطيته فوق ححطه برضو من تحت على الاطراف، على طرف العين من النهايه. شوفوا كيف اعطى سحبه حق العين، سحبه حلوه. ايه، وبعدين كمان نفسه، مو هذا حق البلاشر، هنا ححطه اضاءه كاضاءه. حلو. فحلو انه كذا نفس البرودكت تستخدميه كذا شيء، من هنا ومن هنا وبرضه من النص. تابت بس. الميك اب خفيف. نايس وكامل بس من البلاش. عجيب. صحيح. والحين شنو راح تحطين؟ بحط ماسكارا، فايش رايك؟ طبعا توتال تمتيشن. بنات ركزوا على الاسم، ماسكارا توتال تمتيشن. راح اقول ليش حلوه. اول شيء هي خلاصه جوز الهند، فعشان كذي شمي ريحتها. الله، ريحتها صح. أيوة جوز الهند مو، وهي الفورمولا مالتها كريميه، فتقدرين تبنين عليها اكثر من مره. وهذه راح تنفع البنات اللي يحطون مكياج وقت الدوام او الجامعه، لما تبون تردون تعيدون على مكياجكم. وزياده على هذا راح تعطيك فوليوم وطول. حلو، راح تجربينها الحين، راح تقولي لي ايش رايك فيها. طيب حاضر. كويس انك قلتي لي انها كريميه عشان اقدر استخدمها كذا مره في اليوم. يعني لو في الليل مثلا ابغى بس اعيد عليها بعد ما اخلص من الجامعه، ممتاز. عجيبه، واجد سمعت بنات يقولون عنها انها حيل حلوه، فصدق اذا جربتيها ما راح تقدرين توقفين. هي شوفي الفرق اصلا خلاص فعلا. وبعدين انتي من الناس اللي يفتحوا فمهم لما يحطوا ماسكارا ولا؟ اي، تدرين ليش؟ لانها تزيد التركيز على فكره. بالله؟ اي، قلت ليش الناس تفتح حاجه؟ لانها تزيد التركيز. والله يعني انا بحاول اني ما افتح فمي، بس هو من جد يزيد التركيز. فحطيت في هذه العين، ودحين احطه في الثانيه. والحين بعد ما خلصنا المسكرة حبيتيها؟ ايوه، اللي عجبني كمان في المسكرة انه تعطيكي الفول فوليوم. حلو، انزين الحين شنو بعد راح تستخدمين؟ حستخدم برضو الماستر بلاش اللي استخدمته في عيوني، حستخدمه كبلاش. انا بنات اشوف ان البلاشر من الكي برودكت حق مكياج الصبح، وهو مع الكونسيلر. فصدق احس انكم تحطون بلاشر لان حيل راح تحبون شكلكم عقبه. وهو بهذه الطريقة حبيت، خليت وجهي كانه فيه له حيوية. يس. والحين بيان شنو راح تحطين؟ ابى احط الليبستيك. انا مختاره هنا السوبر ستاي مات انك. احط التو شيدز الغامق والفاتح كأومبري يعني. تدرين انه راح اذا حطيتيه خلاص راح تحبينه،
ولا حتى راح تضطرين انك تعيدين نص اليوم تضبطينه لانه ثابت ثبات، والفينش مالته مات بس بنفس الوقت ما ينشف الشفايف. ممتاز. الحين راح تحطين وراها الدرجة الفاتحة. ايوه دحين في النص بس ححط الدرجة الفاتحة. وتدرين تبين اعطيش معلومة تصدم؟ ايش؟ انه يقعد تخيلي 16 ساعة. واو. عشان كذي قاعد اقول لك صدق ما راح تضطرين انك تعيدين عليه لانه ثابت ثبات يخرع. ممتاز. وحتى لونه مرة حلو. صدق الالوان حلوة، الفورمولا حلوة، فظيع صراحة. والحين هاللوك ناقص له اضاءة، انا الاضاءة عندي شي توديني اماكن سعيدة، فراح اخليك تحطين ماستر كروم. بنات انتبهوا على الاسم. انزين وقولي لي وين تحبين تحطينه. ححطه على الخشم وححطه على الخد. يلا ورينا. وبكذي خلصنا. للأمانة أنا حيل عجبني اللوك، وأنا كمان مرة عجبني. أحس صدق يصلح حق دوامات، حق صبح، حبيته. وأبي تقولي لي الصدق شنو قلتي أكثر منتجين عجبوك؟ احلى شيء صراحه اللي مره عجبني اللي هو الهايلايتر الماستر كروم، وعجبني الليبستيك اللي هو السوبر ستاي. مره حلو فظيع صدق بنات، حق مكياج دوامات فتقولي تبون السوبر ستاي لانه يقعد 16 ساعه بتقولي لي. تخيلي. انزين استمتعت حيل باستضافتك بيان. شكرا لك ونورتينا. الله يخليكي ونورك حبيبتي. وبكذي خلصنا. ان شاء الله تكونون استفدتوا واستمتعتوا قد ما استمتعت مع ضيفتي بيان. وبعد بنات لا تنسون تشتركون قناة ميبلين نيويورك ميدل ايست اذا للحين ما اشتركتوا. وبعد اهم شيء لا تنسون انكم تتركون الاجابة تحت بالكومنت بوكس لان ابيكم كلكم تفوزون. لا تنسون انهم راح يختارون 5 فائزات. وبس بكذا خلصنا. ثانك يو بنات فور واتشنج. نشوفكم ان شاء الله بالحلقات الجاية.